الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات جبت لكم طبق البوزلوف اليوم نديروه مع بعض. انا شريته من عند الزجار مشوط كيما راك تشوفي. كي جبتو غسلته مليح مليح زوج مرات ولا ثلاثة، ومن بعد درتو في شوية ماء وملح وبصل وخليته يتغلى. بعد اللي طابلي راني موريتكش المقدمة وانا نطبخ فيه، ما كان له كامل تعرفوها. هنايا بعد اللي طاب راني جبتو، شوفي كيفاه راه هو طاب يهبل، بقات مسيه هي يتنحمل كيما راك تشوفي هكذا. بعد اللي تنحي كاع يتن اللحم تاعك تاع البزلوف، درت البصل قطعته، دوك نديرو فوق النار يتغلى، ومن بعد نقطع البوزلوف تاعي هكذا كيما راك تشوفي. راني نحلو في العظيمات هذوك، راه سخون البنات ما تقدريش تشديه بيدك. شوفي هكذا. اللهم احسن ما بين ايدينا وايديكم، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. كيما راك تشوفي هكذا. كي تكملي كاع تنحي كاع اللحم هذاك تاعك، ابداي قطعي فيه morceaux قيس اللقمة هاك كيما راك تشوفي. هكذا. وهنايا يعني كملت نحيت له كاع العظيمات. شحال راهو قالي البنات؟ هذه 90,000 ماشي زلوف كامل، عطاني وقيله 3 morceaux طاحوا لي 90,000. كيما راك تشوفي هكذا وراهو طايب ما شاء الله. انا ما درتوش البنات بالطوماطيش، درت له غير الدرس تاع عندي توابل تاع بوزلوف، ودرت له شوية تاع قزبر خضر، شوية ثوم، شوية كمون، لازم الكمون فيه، وقزبر مرحي كيما راك تشوفي، وثوم وملح، طبعا شوية زيت. هرستهم في المهراس كيما راك تشوفي، اوكرازيتهم، ودوكا تشوفيهم كيف راني. وليك العظيمات دوك بسي هكا بيدك تلقي العظام شوية صقار مدقدقين متقطع، نحيهم مش واحد يعذب ولا ضروسهم ولا سنيناتهم وليداتك. اللهم صل وسلم وزيد وبارك يا رب على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. كيما راك تشوفي هكذا الله يبارك راه طايب، parce que عليه تاع خروف ماشي تاع هكذا. طبعا تكون البصله تاعك راهي فوق النار تتغلى هكذا كيما راك تشوفي. تحبي تحمريه في الكوشة كذلك تقدري ديريه محمر، تحبي تخليه كيما هو قاعدين هكذا تحمريه، تحبي تقطعيه وديريه كيما هكذا وتحمريه. طبعا انا بعد اللي نصبت البوزلوف رافقته بحبيبه تاع بطاطا، قيس العائلة تاعك. انا ولادي يحبوه بالبطاطا مقلية كيما راك تشوفي، انا ولادي كلش بالبطاطا مقلية كيما راك تشوفي. هاوليك الثوم، ملح، درت شوية وزدت ملح، درت شوية قزبر مرحي، قلت لك شوية تاع كيما راك تشوفي كمون، وهذو التوابل تاع البزلوف. هاو الكمون قزبر مرحي، وندير له شوية قزبر خضر، وندقهم بالمهرس كيما راك تشوفي، وشوية طوماطيش مصبره تاع القوطي تاع الحب، استغفر الله يا ربي، تاع الحب رحيتها ودرتها معاه شوية مغرف حمار وبس، ما درت حتى حاجة واحدة اخرى معاه كيما راك تشوفي. بعد اللي قلت لي البصله راني درت البوزلوف تاعي. وطبعا انا بعد اللي غليت في هذاك الماء نحيت كاس تاع ماء، كاس ونص تاع ماء باش نمرق به. تحبي تمرقي بالماء تاعو هذاك راه الفيتامين اللي قاع فيه، الا ما حبيتيش ديري الماء عادي من الحنفية ولا من العين ولا كيما راك تشوفي هكا. هاو لك الدرسه تاعي ديك اللي دكيتها ودرتها فيه كيما راك تشوفي هكذا. اللهم احسن ما بين ايدي وايديكم. هنايا راني مرقتو، شوفي المرقه تاع البوزلوف راك تشوفي فيها كيف راهي دايرة، هاي لك وشوية حميصه، وطبعا قلت لكم قليت معاه شوية بطاطا. ودوك تشوفيه في صحن التقديم هكذا كيما راك تشوفي هكذا. هاولي كنا في صحن التقديم، الطبق يتحدث عن نفسه كيما راك تشوفي. والله غير المذاق ما تخيليهش كيفاه جا داير، تقولي الله يبارك تاكلي في العسل هكذا. ان شاء الله شهيتكم في الجنة، ونحيي كل المتتبعات تاوعي وكل ما مر عليه هذا الفيديو وشافوا، نحييهم نقول لهم ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم انتم واهلكم واولادكم كيما راك تشوفي هكذا. طبق راه يشهي. وشهيتكم في الجنة، ونقول لكم شكرا شكرا.